ليه ما عم تزبط؟ monsieur، monsieur، هون هون انا. ايه؟ sorry بس اذا فيك تصف لي اياها هون بهيدي النزله بين الحيطين، لانه عم جرب قربها ما عم تزبط معي، ضايقه من هاي الطريق. ما بتعرفي تصفيها؟ لا، بعذبك تصف لي اياها انت؟ بدك انا تصف لك اياها؟ يا ريت please. كم عيني. ميرسي كثير، عم عذبك. thank you. تفضل، انا رح اوقف لك، okay؟ انت بقول لك ارجع وقرب، بس انت بدك تقربها شوي من قدام من هونيك. الله ضايقه كيف يا عمي، عم ما رح تزبط معه. ميرسي كثير. يلا قرب اول شيء. ايه شد فران الايد، ايه قرب. ايه هلا بس بس، ايه رجع لورا، رجع. كسرهم كلهم، كسرهم كلهم. يلا رجع، رجع. لا لك لا، وقف وقف، لك وقف شبقتها، لك وقف شبقتها يا عمي، وقف. لك خلص ما بدي، زيح زيح يا مجنون. ما بتنصف؟ خلص خلص ما بدي. لا لا ولك لا، ولك كسرت لي السيارة. عم صف لك اياها. ولك حشت لي، عم صف لك اياها. وقف بأرضك، وقف بأرضك، انزل من سيارتي. شبقت لي اياها من ورا ومن قدام، شو بدها هالقد صريخ؟ ما بدها هالقد ولا شو عم تقلي انا بصف لك اياها اذا انت هيك؟ ما انت عم تستعيني فيني. استعين فيك؟ sorry عن الساعة sorry، كسرت لي السيارة، يا ريتني ما قلت لك. أنا حق علي، أنا الحق علي، ما بدي صف. على كل حال بقول المثل أعطيه خبزك للخباز لو كان نص. sorry، see you soon، سعدون.